كل اسبوع يعطوني 170 يورو. مقابل ايش؟ شوفوا التهديدات مقابل اني احكي على الجزائر وعلى فلسطين وامدح اسرائيل. ومين كان يعطيك اياها يا سليمان؟ اني احكي على فلسطين والجزائر طيب. وامدح اسرائيل. مين اللي كان يعطيك اياها؟ مين كان يطلب منك سليمان؟ المخابرات المغربية. عندك اسماء معينة؟ عندي بس ساعدوني ساعتي الاسماء. ايوه، وعندك كل شيء موثق بالادلة؟ عندي كل شيء يا اخويا، كل شيء عندي. طيب، وسليمان تأكد إذا كنت تايب توبة صالحة ونصوحة لوجه الله والله لنوقف جنبك. والله نجوا حتى لعنده ونطلوا وش يحب. أنا تبت اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين يا رب. السلام عليكم، تحياتي. وعليكم السلام ورحمة الله. كيفك ناصر؟ امين. اهلا مريم. طيب سليمان وين انت اليوم؟ بعدك في فرنسا؟ يا سليمان انت فين في فرنسا؟ سامحني ناصر. انا في ستراسبورغ. خلص ما تزيدش اكثر من هيك. بعديها ما تزيدش اكثر من هيك، احنا بنتواصل معك. بدي ترجع تحكي للناس تفهمهم الحقيقة يا سليمان، وبعد هالمعلومات الثانية أنا بتواصل وياك على الخاص. نعم. أنت كانوا يتواصلوا معاك المخابرات المغربية ويطلبوا منك تطلع تشكي من الجزائريين؟ كانوا مستقلين يساعدوني، يقولوا لي نساعد الأيتام اللي في رقبتك، إحنا نساعدك. وبعدين ما عاد يعطوني شيء، قالوا لي أنت زي الكلب استعملناك وخلاص ما عاد نعطيك شيء، تركوني ما عاد يعطوني شيء نهائيا. انا نعرفه هو كان يطلع يسب في الجزائريين والفلسطينيين، واعترف هسه قال لك هم ما هو كان مدفوع من كان يدفعوا له 170 اورو بالشهر. عارفه بالاسبوع قال بالاسبوع. سوري صح؟ سوري لانه في تبليغ على اللايف، لانه سليمان بيحكي كلام بوجعهم. سليمان. نعم. في معاك حدا، في حدا نفس الشيء معاك انت؟ اسمه يعقوب. يعقوب كان صح. عايش بالسعودية، كان عايش